Développer او لا on change c. عندنا c كتساوي 3 x زائد 1 fois x plus 4 ناقص 2 x plus 5 fois x ناقص 4. Alors هاد l'expression ديال c هو développement عادي، donc 3 x fois x، 3 x fois x plus 3 x fois 4، 3 x fois 4 plus 1 في x، 1 في x plus 1 في 4، 1 في 4 ناقص. دابا هاد ناقص هادي ملي كتكون عندنا قبالت واحد l'expression كنديرو ديما معقوفه، هكا كنتفاداو نغلطو. من بعد عندنا هنايا 2 x fois x، 2 x fois x plus 2 x fois ناقص 4، 2 x fois ناقص 4 plus 5 في x، 5 في x plus 5 في ناقص 4، 5 في ناقص 4، نسدو المعقوفة. من بعد عندنا هنايا 3 x fois x. هنايا راه عندنا واحد غير ما كنكتبوش، donc غنكتب نديرو 3 في 1، 3 في 1 c'est 3، كنكتبو 3. من بعد تنديرو x fois x، x fois x c'est x carré. من بعد عندنا هنايا 3 x fois 4. اول حاجه كنديرو هي la multiplication des nombres. 3، 3 في 4 شحال هي؟ 3 في 4 هي 12. من بعد ما كنساوش هاد ال x هذا، 12 x plus 1 في x، 1 في x هي x، plus 1 في 4 هي 4، تنكتبو 4. من بعد كنديرو ناقص، كنحلو المعقوفة. 2 x fois x، 2 x fois x، اول حاجة 2 fois 1 اللي كاين هنا اللي هي 2، x fois x، x fois x c'est x carré. من بعد عندنا هنايا 2 x fois ناقص 4، positif fois négatif هي négatif، كنديرو ناقص. من بعد كنديرو 2 في 4، 2 في 4 c'est 8، تنكتبو 8 وما كنساوش هاد ال x هذا، ناقص 8 x plus 5 fois x، 5 fois x، هنا راه كاين واحد، يعني 5 في 1، 5 في 1 هي 5، تنكتبو 5 وما كنساوش هاد ال x هذا، 5 x. من بعد عندنا هنايا 5 في ناقص 4، positif fois négatif c'est négatif، تنديرو ناقص. من بعد كنديرو 5 في 4، 5 في 4 هي 20، تنكتبو هنايا 20، كنسدو المعقوفة. دابا المرحلة اللي جاية شنو هي؟ كنقادو هاد les expressions. كيفاش كنقادوهم؟ يعني كنجمعو les x au carré بوحديتهم، les x بوحديتهم، الاعداد العاديين بوحديتهم. Donc عندنا هنايا 3 x carré كاينه بوحديتها، غادي ناخدوها ونحطوها هنا. من بعد عندك هنا 12 x زائد x، 12 x زائد x اللي هي 13 x، 13 x plus 4. هاد 4 هادي ما عندهاش اختها، donc غنخليوها هنا بوحديتها. ناقص، نحلو المعقوفه. عندنا هنايا 2 x au carré كاينه بوحديتها، غناخدوها غنحطوها هنا. من بعد عندك ناقص 8 x زائد 5 x. الا بغينا نحسبوا expression بحال هكا شنو كنديرو؟ كنشوفوا العدد الكبير. شنو هو العدد الكبير في هاد l'expression؟ هو 8 x. شنو هي الاشاره ديال 8 x؟ Négatif، يعني كنديرو ناقص. من بعد كنديرو 8 x ناقص 5، 8 x ناقص 5 شحال هي؟ هي ناقص 3 x، ناقص 3 x. من بعد هاد moins 20 كاينه بوحديتها، كنهزوها كنحطوها هنا وكنسدو المعقوفه. دابا شنو غادي نديرو في هاد المرحله اللي جايه؟ غادي نحاولوا نطبقوا هاد ال moins هذا على هاد l'expression هذا. Donc هاد l'expression هذا ما غنقيسو فيه والو، غادي نهزو غادي نحطو هنا. من بعد غادي ندير moins. هاد 2 x au carré مع ال moins. دابا شنو هو المفيد من ال moins؟ شي طريق ساهله. دابا هاد ال moins فوق ما كتكون قبل شي expression بحال هكا، اي عدد تيكون positif كيرجع négatif، اللي كان négatif كيرجع positif. المهم الاشارة ديال اي عدد كتقلب. Donc غناخد انا هاد l'expression هذا، غادي نحطو هنايا، عاد غنبدا نبدل. عندك هاد 2 x au carré positif، قلنا الا كانت قبلتها ال moins غادي تبدل الاشارة ديالها، donc غترجع négatif، ها هي négatif. من بعد عندنا ناقص 3 x، ناقص 3 x négatif، قبلتها ناقص، يعني négatif fois négatif c'est positif، نديرو هنايا plus. من بعد هاد ال moins 20 négatif fois ال moins كترجع positif. دابا المرحلة اللي جاية هي كيما قبيلات، كنجمعوا les x au carré بوحديتهم، les x بوحديتهم، الاعداد العاديين بوحديتهم. Donc عندنا هنايا 3 x au carré ناقص 2 x au carré اللي هي x carré. من بعد عندك هنا 13 x زائد 3 x اللي هي plus 16 x. من بعد عندك هنايا plus 4 plus 4 plus 20، يعني 20 زائد 4 اللي هي plus 24. وهنا كنكونو حسبنا c.